السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد البازار اللي عنده كل شيء لوازم اللي تحتاجوها في الدار ديالكم. بازار الحفيدين للمواد الغذائية والاواني المنزلية والديكورات، الحاجة اللي قلبتوا عليها غادي تلقاوها هنايا. كما كتشوفوا انا صورت لكم هنايا الواجهة ديال المحل وصورت لكم localisation، راه جاي في ال double voie اللي كتدير اسواق السلام، يعني العنوان راه ما غاديش يتلفكم، العنوان راه باين. هنايا عنده الحوايج ديال البلاستيك راه حطهم على برا، يعني الحاجة اللي قلبتوا عليها، والاثمنه راها جد جد مناسبة. الاثمنه مناسبة في كل شيء، لا في الاواني لا في البلاستيك لا حتى في المواد الغذائية. صراحة راه عنده اثمنه ناقصه على الحوانت وعلى المدينة. هنا غادي نصور لكم هنايا الحوايج اللي حط على برا، حط هنا des boîtes نتاع البلاستيك، المهم التويشيات صغار تاع اللي كنحتاجوهم في الدار وفي الكوزينة. ومن بعد عاد غادي ندخلوا للمحل داخل. كما كتشوفوا راه اللي قلبتوا عليها غادي تلقاوها، كلشي كاين. نتمنى انكم تزوروا هذا المحل، راه فيه كلشي، والمعاملة عند السي امين راه غادي تلقاو عنده المعاملة الطيبة وغادي يدير معكم اثمنه في المتناول. هنا كما كتشوفوا راه عنده التمر، عنده الانواع ديال الفرماج، عنده الموتزاريلا، الفرماج الاحمر، جبن cheese اللي كنحتاجوه بزاف في شهر رمضان، عنده التمر المعجون، عنده الزبدة سونترال حتى هي راه داير لها ثمن اللي هو مناسب. وهنا غادي ندخلوا غادي نوريكم هنايا الاواني المنزلية. انا عنده البرارد، جميع الاشكال والالوان ديال البرارد اللي تقلبوا عليهم غتلقاوهم هنايا. انا حاولت نصور لكم نقرب لكم حتى الاثمنه، كلشي راه مكتوب في تما في ليطاجيرات نتاع المحل، كل حاجة راه داير لها الثمن ديالها. هنايا الكوكوطات بجميع الاحجام، اللي كنتو سولتوني على الكوكوط ديالي فانا منا راني ديتها عليه، وصراحة خرجت لي زينة. هنايا هما البرارد من الاصغر حتى البراد الكبير، كلشي كاين هنا. الطباصه الكبار حتى هما بالاحجام ديالهم كاملين موجودين، كوكوطات الصغار ها هما، الترمويات حتى هما الاشكال والالوان، يعني اللي حب خاطركم غتلقاوها هنايا. هانتوما كتشوفوها هما الكوكوطات بالاحجام ديالهم، كاين حتى دوك البرمات بالكسكاس ديالهم حتى هما كاين الاشكال، يعني كل وحده وعلى قد جيبها. بغيتو الحاجة الغالية كاينه، بغيتو الحاجة اللي على قد الحال وديال الكوزينة ديال الدوام راه غادي تلقاوها حتى هي. راه عنده حتى الاواني بريستيج والديكورات، راه غادي نصورهم معكم ان شاء الله في الفيديو، غيتبعوا معايا الفيديو حتى للاخير. وبالنسبة للتقضيه ديال رمضان فحتى هي راها كاينه موجودة، يعني كلشي كاين. مواد التنظيف حتى هما كاينين، les produits كاملين اللي غادي تقلبوا عليهم غتلقاوهم هنايا. يعني واحد المحل اللي كامل مكمول فيه كلشي، يعني تجيو تتقضاو كلشي اللي خاصكم منا وتمشيو، ما كاين لاش بنادم يمشي يتزاحم في المدينة وفي السواق، والاثمنه تقدروا تلقاوها حتى ناقصه على السوق. هنا عنده ال air fryer، ها هي عنده ثلاثة ديال les marques، كاين حتى الطحانات، العجانات، كلشي. هنا غادو القراعي ديال العطريه، يعني كاع الشكل اللي بغيتو ديال ال inox، بغيتو ديال الزاج، بغيتو ديال الخشب، كلشي راه كاين ابتداء من 100 درهم. غادي نوريكم السوبيرات ديال الحريره اللي راهم دارجين هاد الوقيته، اللي راهم tendance، ها هما حتى هما راه كاينين. هانتوما هي دي بحال السوبيره اللي ديت عليه. كاين داك الفخار اللي راه دارج هاد الوقيته، فيه ديك السفيفه مذهبه حتى هي راها كاينه. هنا كاين البرارد التقليديين، ها هما ديال فاس، qualité اللي مزيانه بالاحجام والاشكال ديالهم. اواني بريستيج، هادو العصارات ديال لتشين، les hachoirs حتى هما موجودين، Moulinex. هادو الطباصه ديال ال coquillages اللي كنتو سولتوني عليهم، بحال اللي ديت عليها هما عاد مازال باقيين، كل حجم والثمن ديالو. انا حاولت نقرب لكم في الفيديو باش تشوفوا الاثمنه. كاين هاد الطباصه ديال المذهبين ديال الورقات، هما راهم دارجين بزاف. هنا القراعي تاع العطريه، الاشكال الالوان. كاين هاد les tasses ديال القهوة، كاين هادو بريستيج ديال الضياف، وكاين حتى العاديين ديال دايما. هادو كيسان ديال اتاي حتى هما الاشكال والالوان، ابتداء من 50 درهم الكيسان. القراعي ديال الزيت اللي راهم دارجين في هاد الوقيته حتى هما راهم عنده متوفرين. ها نتوما كتشوفوا هادو الشكالات الجداد اللي خرجوا، هادو اخر ما كاين الشكالات، كاين الكبار وكاين الصغار، كل وحده والثمن ديالها. شوفوا معايا هاد الشكل هذا يلا خرج جديد. وكاينه هذه المعوجه حتى هي راها يلا عاد البارح جابوها. هانتوما كتشوفوا هذا الشكل الجديد اللي خرج. هادو قراعي ديال العصير، كيسان ديال العصير. هانتوما كاين شكالات، يعني كاين le choix تختاروا على خاطركم. هادوك الطويجات بحال اللي ديت انايا هادوك هما. هاد les tasses ديال القهوة، الكويسات ديال اتاي، كلشي راه كاين. يعني انا حاولت ندير لكم واحد الدويره خفيفة في المحل، اما المحل راه كبير بزاف تبارك الله. حاولت انني نصور لكم الجهة ديال الماعن بوحدها، ومن بعد غادي نصور لكم الجهة ديال مواد التنظيف وديال المواد الغذائية. راه عنده حتى les moules ديال الجرانيت، راه عنده الاشكال والالوان ديالهم. هنا شي حويجات ديال الديكورات. هادو الفناجل العاديين يعني ديال الفخار البيض، راهم اثمنه مناسبة. وبالنسبة لل qualité راه كيجيب ال qualité اللي مزيانه. هنا عنده les moules، كاينه العجانه، ها هما كتشوفوا العجانه، هذه الطحانه ديال اللحم، عنده ال Moulinex، الطحانات ديال العطريه، كلشي كاين تبارك الله. هما العجانات ابتداء من 500 درهم ولا 600 درهم، يعني الحجم اللي بغيتو. هنا كاين les moules، هادو les moules ديال ال gratin، les moules تاع الزاج، les moules ديال inox، المهم كلشي موجود، وحتى les moules ديال الجرانيت. كاين هنا المقالي، هادو les boîtes نتاع les boîtes اللي كنديرو فيهم القطاني وكلشي اللي نحتاجوه. كاين هاد الطويجنات هادو ديال ال inox، الحجم الكبير والحجم الصغير. هادو المقالي كاين حتى هما الاشكال، النجرات الصغار حتى هما. هنا كاين المقله ديال وجده الثقيلة حتى هي راها عنده هنايا. كاين هاد الكسكاس هذا اللي كيدخل في الكوكوط، الا بغيتو تفوروا شي حاجة فغديروه غير هو في وسط الكوكوط، راه زوين بزاف. انا راه عندي بحالو، كيتجمع وكيتحل على حسب الحجم ديال الكوكوط اللي غديريه فيها. هنا كاين الكاسرونات، كاين تاع الجرانيت وكاين ديال ال inox، كاين القراعي ديال العطريه. حتى الطناجر الكبار اللي كيطيبوا فيهم السخارات ديال العراسات راهم عنده. وهنايا كاين مواد التنظيف، يعني مواد التنظيف كلشي les marques راهم عنده. عنده اوني، عنده les produits تاع ليدام اللي بغات تضرب واحد النفطه للدار ديالها والكوزينه ديالها. هاد العواشر هادو راه كلشي كاين، هما كتشوفوا كاين جيكس، الحبيله، الشيتات، كلشي كاين، سانيكروا، الصابون. المهم ال produits اللي كيعاونوا باش يسهلوا عليكم شوية ديال ينقصوا عليكم تماره. هانتوما تشوفوا كلشي كاين، كلشي موجود. صراحة نتمنى انكم تزوروا هذا المحل، راه زوين بزاف وفيه كلشي. وانا من نهار تعرفنا على هذا السيد هذا وحنا كنجيو نشريو غير من عنده، يعني ما بقيتش نمشي للمدينة صراحة نهائيا. كنجي ندي كاع داكشي اللي خاصني منا وكنمشي لداري. هنا كاين الانواع ديال اتاي، ها هو غادي هنا نصور لكم المواد الغذائية الا بغيتو تقداو شهر رمضان ان شاء الله. هنايا كاين اتاي، ها هما الانواع والاشكال. هنا كاين السكر الكاسي، السكر القالب، كلشي كاين، الزيت، عنده الدقيق، القمح، الفرينة، كلشي موجود. القطاني حتى هما انواع ديال les sauces كاملين. المهم كلشي داكشي اللي غادي تحتاجوه في المطبخ ديالكم في هاد العواشر راه عنده هنايا. وبالنسبة لل localisation فانا راني صورتها لكم في الاول ديال الفيديو، راه ما يتلفلكمش نهائيا. double voie اللي كتدي الاسواق السلام راه غادي تلقاو تما المحل ديالو، بازار الحفيدين عند امين. وغادي نحط لكم حتى الرابط ديال تيك توك ديالو، راه كيحط فيه les soldes، كيحط فيه المنتجات فاش كيجيب الجديد. هنا هادو الانواع ديال les sauces كاملين اللي تحتاجوهم في les sandwichs ديالكم. هنا كاين الطعام، قهوة، الانواع والاشكال ديال القهوة. صراحة كتحيروا شنو تديو. انواع ديال les sauces كاملين، les sauces burger، les sauces algériennes، les sauces اندلس، كلشي راه كاين. الزبدة حتى هي هنايا راه الانواع كاملين ديال الزبدة راه عنده، ديال les boîtes، انواع ديال les pâtes حتى هما كلشي كاين. بغيت نشارك معكم هاد الطعام انا اللي كنستعملو، هذا ديال الاتقان ديال القمح، صراحة زوين بزاف وما كيضرش في المصران. عنده الشعرية ديال الرز، ها هي موجودة بكمية اللي كثيرة. وهنا عنده حتى العطريه، اللوز، الكركاع، القوقاو، المهم اللي قلبتو عليه. بالنسبة للصابون ديال الماشينه ها هو، بالنسبة لي الا بغيتو شي صابون اللي مزيان فها هما هاد الشكالات، كلشي هاد الانواع راهم مزيانين. هنا كاين الفرomاج، المطيشه، كلشي. المهم الفرomاج ها هما بالانواع والاشكال. شوفوا معايا هذا الفرماج هذا صراحة رائع، كنا ديناه عليه وصافي من تما بقيت غير هو اللي كنشريه، يعني راه زوين بزاف لا في المذاق ديالو لا في كل شيء. هذه هي الجهة ديال المواد الغذائية. وفي الاخير غادي نصور معكم الديكورات الرائعة اللي جابهم، ديكورات اللي هي زوينة بزاف بمناسبة شهر رمضان. المهم هنا حاولت انني نزوم لكم على حساب الاثمنه باش تشوفوا الاثمنه ديال كل حاجة. وكما شفتوا راه تبارك الله الخير موجود، وكاين بزاف ديال الانواع والاشكال، عندكم les choix باش تختاروا اللي بغيتو. هنا الانواع ديال الشيكولا كاملة كاينين، كاينه نوتيلا، كاين بزاف ديال الاشكال، يعني كل واحد يدي على قد جيبو، كل واحد يدي على حسابو. هنا كاين العطريه والحبوب والقطاني، كلشي هانتوما كلشي نقي تبارك الله، وكلشي كل حاجة بوحدها. الحوايج اللي خاصهم يتغطاو هانتوما راك تشوفوا راه دايرهم في البواطات ومبلع عليهم على حساب الغبرة والعجاج وداك الشيء. هنا كلشي عنده، السميده الغليظة، السميده الرقيقة، البلبوله، كلشي راه عنده هنايا، المعجنات، مقارون، اللي قلبتوا عليها غادي تلقاوها. لا 300,000. 16 15 30 درهم. هنا عنده هاد الديكورات هادو اللي كنحتاجوهم في عيد الميلاد كما كتشوفوا. هانتوما تشوفوا هاد الصوينيات مع البريردات ديالهم صغيورين. هنا كاين هاد الديكورات هادو اللي رائعين صراحة، انا عجبوني بزاف، وحتى الاثمنه راها مناسبة جدا، غتلقاو الاثمنه اللي ناقصه على السوق. شوفوا معايا هاد الديكورات حتى هما اللي راهم tendance دارجين بزاف هاد الوقيته. غير اجيو راسي امين غادي يدير معكم اثمنه اللي مزيانه. هنا بغيت نشارك معكم هاد المعالق هادو راهم promotion، يعني كيمشيو 6 ديال المعالق كبار مع 6 ديال الفراشط، 6 ديال الماس و6 ديال المعالق صغار، يعني ب 120 درهم. هانتوما كيمشيو هكا مجموعة راها promotion. وهنا كاين هاد الخبز ديال الطاكوس، الخبز ديال التورتيلا، هنا les quiches هانتوما كتشوفوا الشرائح ديال الطوست. هنا كاين ميني خبز ديال الطاكوس داك الصغيور. المهم كلشي.